الاخوان والاخوات، مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي نقدم لكم فيه كلمات مغربية من اصل فرنسي واللي كنستعملوها بشكل يومي لما نعرفوا انها فرنسية. الهدف بطبيعة الحال هو اكتساب ال vocabulaire ديال الفرنسية بطريقة بسيطة جدا. ما عليكم غير تعرفوا هذه الكلمات باش تستعملوهم في هضرتكم بالفرنسيه. المهم بلا ما نطول عليكم نخليكم مع هذه الكلمات. Marche arrière. Marche arrière. Tracteur. Le tracteur. الفيستا. La veste. الباتري. La batterie. الشارجور. Le chargeur. Placard. Le placard. Les écouteurs. Les écouteurs. Sac à dos. Le sac à dos. الشميجة. La chemise. الدكتور. Le docteur. الفرملي. L'infirmier. الباليزة. La valise. الباجاج. Le bagage. الشابو. Le chapeau. الصوني. La sonnette. À vos marques, prêts, partez. À vos marques, prêts, partez. باغيطة. La baguette. Moustache. La moustache. ال feu rouge. Le feu rouge. الصابون. Le savon. الشيف. Le chef. الباترون. Le patron. الكادو. Le cadeau. البوليسي. Le policier. المينوط. Les menottes. كاسكيت. La casquette. البوشون. Le bouchon. الباكية. Le paquet. السبيطار. L'hôpital. السوفيتما. Le sous-vêtement. الكروفيت. La crevette. الكونجي. Le congé. الفاكانس. Les vacances. Dépannage. La dépanneuse. الباركين. Le parking. فران. Le four. المرميط. La marmite. كاسرونة. La casserole. الكرافاطة. La cravate. السبرديلة. Les espadrilles. الصندالة. Les sandales. تيشورت. Un t-shirt. لابابو. Le lavabo. شامبوان. Le shampoing. كيف ما شفتوا الكلمات كثيرة بزاف، اكيد كاين كلمات اخرى نقدر نكون نسيتهم. الا كتعرفوا كلمات اخرى خليوها في ال commentaire، وما تنساوش تابوناو وتفعلوا الجرس باش توصلوا بالجديد دائما. الهدف ديالنا هو نساعدكم انكم تعلموا تهضروا بالفرنسيه بطريقة تلقائية وبسيطة. شكرا.